السلام عليكم. شكرا للمتابعة ديالكم للقناة، وكنتمنى تعجبكم الفيديوهات، وما تنساوش تعاونونا بواحد السبسكرايب للقناة. وشكرا على المتابعة ديالكم والتشجيع ديالكم لينا. السلام عليكم. اليوم نحاولوا نتخطاو لو سوجي ديال ستانس 2019 لا بارتي ستاتيك. قبل بعدا ما ندخل فيها، كاين لي بارتي الاولى اللي ما عندهم حتى شي فائده. المهم، غالبا ما تقراوش، وانا بارتي سينيماتيك ما عندنا ما نديرو بها، ما نحاولوش نخدموها. غنمشيو نيشان بارتي ستاتيك. اوغوزمون لا سينيماتيك يكونوا فيهم لي بارتي انديبوندون وما نحتاجوش داكشي اللي قبل، غنبداو بحال ازيرو. الو ديما كما قلنا، بروميير شوز اللي كنديرو في الميكانيك سي لو غراف ليزون. غراف ليزون اوغوزمون انا مرسوم، الوغ ماشي مشكل، ماشي مشاكل. اوكي. وكاينين هاد دي دوني واحد اخرين نقدروا نحتاجوهم، مي بون. نشوفو الكاستيون الاولى اللي كدونا لي توغسور دي اكسيون ميكانيك دي ليزون انديكي دون نو طابلو، c'est-à-dire لي توغسور ستاتيك. لو طابلو في دي ار 2 او هذا، فوالا. وخصنا نعمروه، دونك صافي نحاول نعمروه. نبداو واحد بواحد. بون، 012 012 012 012 هاي بيفو. اصبر، كانوا قالوا لنا كيفاش نوطيو لي طورسور، ها هما عطاونا كيفاش نوطيوهم، وغنخدم بهاديك النوطاسيون. اوكي سير. 012 هنا اكس 012 يكغيك 012 زد 012 هنا ال 012 ام 012 ان 012. دون جينيرال بيفو شكون عنده واحد زيرو، شكون عنده فين فلاكس فلاكس دو روتاسيون. هنا فين لاكس دو روتاسيون، لاكس دو روتاسيون هو إيكال زيرو. الوغ شنو نمشي نمحي هادي، ندير ان زيرو، فوالا. التورسور جاي، غادي يكون شي تورسور جديد. اونتر 0.7 غليسيار، فوالا غليسيار. اول حاجه قبل كلشي نديرو فورم جينيرال 0.7 إيكال 0.7 زد 0.7. اوكي هنا ال 0.7 ان 0.7 ان 0.7. غليسيار تكون عنده زيرو في هاد لابار، في هاد الجهه، في لاكس ديال الغليسيار، زعما الديريكسيون ديال الغليسيار. فين الديريكسيون ديال الغليسيار؟ هنا قالوا لنا سي إيكغيك، هاي إيكغيك هي هنا. غنمحي هذا، ندير هنا زيرو. اوكي. جاي هذا كيبان بحال الإليكويدا. المهم 12 12 12 مع 8، فوالا 12 مع 8 إليكويدا. هما دارو هكا باش يفكروا الناس اللي ناسين الطوسو ديال الإليكويدا، باش ماشي كلشي تعقل عليه. لكن حنا نستغلوا هاد القضية. هو عندنا هنا واحد الطوسو واحد آخر إليكويدا بين 12 و 7، 12 و 7، فوالا هو هذا. وغادي غادي نديرو نفس الحاجة تقريبا، نفس الشكل. إيكال 12 7 إيكال 12 7 زائد 12 7. هنايا كانت ال 12 7 بي سو 2 بي إيكال 12 7 ان 12 7. نورمالمون هنا كتكون ام 12 7، مي في الكويدات كيكونوا هادو مرتبطين. هنايا هنا نشوف لاكس شنو كان هنايا، لاكس سي إيكال زيرو، فوالا. يعني تبقى مشابهة تماما لهذا. هنا غادي نحيدو هذا. المهم هما هنا بحال فكروا العلاقة بيناتهم هي هادي، سي بي سو دو بي إيكال 12 7، فوالا. التورسور اللي من بعدو اوكي هو هذا 7 6
كنظن وقيلا كانت بيفو 7 بيفو. معندناش نعاودوه، نخليه ما يطولش الشيء. اوكي 6 و7 هذا حاجة جديدة. 6 و7 لا ماشي 6 و7 6 بي اس 6 بي اس 6 بي اس روتول droite de centre c'est d'axe bloqué. اوكي المهم بحال هادو يعني ماشي يكونوش بيفو ولا كليسيا ولا إليكويداد. عندهم واحد الطريقة باش نخرجوهم. أول حاجة كنكتبو بعدا ديما فورم جينيرال 6 بي اس 6 بي اس زائد 6 بي اس ام ال 6 بي اس ام 6 بي اس ان 6 بي اس. اوكي من بعد نشوفو النوع ديال الليزون، وماذا فيه شويه ديال الفهم شويه صعيب، ما نحاولوا نركزوا فيه. قال لك روتول ادوا غوش روتول كتكون على هذا الشكل، دوار هنا ودوار هنا وكتحرك في كاع الاتجاهات هكا وهكا، زعما كاع لي ديريكسيون تقدر تحرك وهكا. الوغ مي هنايا قال لك الي بلوكي فهاد لاكس ايكغيك، يعني لاكس ايكغيك مثلا اعتبرنا هذا هو ايكغيك، هاد الروتاسيون بلوكيا. دونك نمشيو نشوفو لي روتاسيون اللي ما مبلوكينش، لي روتاسيون اللي بوسيبل. كاينه سويفون ايكغيك سويفون اكس، زعما هي هذا سويفون اكس 0 وهذا سويفون زد 0، هما لي روتاسيون بوسيبل. الوغ تو سامبلومون غادي نمشيو لهادو فين كاين هنا اكس نحيدوها، فين كاين ايكغيك فين كاين لي روتاسيون بوسيبل نحطو 0. فوالا ماشي شي حاجه صعيبه، مي المهم فيها التركيز شويه. بون نمشيو للكاستيون من بعد. déterminer l'équation scalaire sur l'application du théorème de la résultance statique. اول ملاحظه هي انهم عاطينا الاستراتيجيه، قالوا لنا شنو ايزوليو كل شيء، يعني ماشي شي حاجه صعيبه. نحاولوا ايزوليو نشوفوا ونطبقوا l'équation directement. déterminer l'équation scalaire du théorème de résultance PS هذه ايزوليوها ونابليكيو التيوريم دو ريزولتونس. الوغ شحال لي فورس اكستيريور؟ كاين هادي بوزونتور كتبان ابليكيها على هادي ماشي على شي حاجه اخرى. الوغ ندخلو هاد لي 3 فورس بما ان كلشي ستاتيك. الوغ لا سوم ديال ديك لي فورس ساوي 0. هما قلنا الريزولتونس جو بونس théorème de résultance ياك وي théorème de résultance. دونك لا فورس ديال الجليسيار الفورس ديال الجليسيار هي لا فورس الجليسيار هي 0.7 بلس جوست 12 على 7 فورس تاع 12 على 7 بلس الفورس تاع جوج على بي اس هذيك تساوي 0. وكنبقى لينا نبروجيكتو على إيكغيك 0، نطبقو بروجيكسيون. اوكي نمشيو نشوفو بعدا هنايا التورسور ديالنا، التورسور ديال 0.7 ها نشوفو بعدا هاد سينيفيك هادشي شنو كيعني. هاد يعني ان هاد الفورس غتكون اكس 0.7 سويفون إيكغيك 0 بلس 0 سويفون إيكغيك 0 بلس 0 زد 0.7 سويفون زد 0.
هنا بروجيكتور إلا زاد زيرو ألوغ غادي تمشي تعطينا زيرو. دونك اون بروجيكسيون عطينا زيرو بلوس 12/7 فين هي 12/7 هاهي. خصنا نشوفو بدا لا باز فين مكتوبة، نشوفو شنو كانوا قال لنا نكتبوهم كلهم في نفس لا باز. شو ميكانيك كتشوف سيكون دو طورسيون كنظن غالبا يكون لا باز لوكال ديالهم. فوالا هو اصلا نفس لا باز العادي اكس زيرو اكغيك زيرو، دونك ماشي مشكل. كاين شي حاجه غادي نحولوها ولا شي حاجه. انا اكس زيرو اكغيك زيرو زيرو بروجيكسيون زعما زعما بارتي كتعني ان لا فورس تاع 12/7 هي اكس 12/7 سويفون اكس زيرو بلوس اكغيك 12/7 بلوس داكشي. المهم كاين بروجيكتور غادي غتمشي غتبقى لنا هاد اكغيك 12/7 نمشيو نحطوها هنا بلوس اكغيك 12/7 بلوس هنا واحد الملاحظة هي أنهم عطاونا هذه بروجيكسيون 2/7 PS 2/7 فوالا عطاونا هاهي الرجل هادي ار اس يعني هي داك لا فورس. عطاونا الترميزة ديالها يعني بلا ما نخدمو بلي سانكروني. دونك خصنا ان اس كيما مكتوبة تما كتساوي زيرو. اوكي دونك هما وهادي هي ليكواسيون الاولى اللي قالوا لنا، ونديرو ليكواسيون سكالير issu de l'application du théorème de l'équation 1 نديرو واحد théorème moment statique شنو قالوا de l'équation d'application de l'organisation statique sur l'ensemble بي دابا نعاودو البروجيكتور هنا. المهم نقدروا نلاحظوا بعدا بلي كاين هادشي تقريبا بحال يعني غتكون شي ايكواسيون انالوجيك. نقدروا نديروا لي كالكول وتخرج لنا، سينو راه غادي تعطينا باغ انالوجي هنا زيرو بلوس هنا اكغيك ديال 12/8 بلوس البروجيكسيون ديال هادي البروجيكسيون تاع هادي هي 2 على بي اي، هما عطاو لنا بروجيكسيون تاعها تسموها ان اي. كنقدروا نديروا لي كالكول نفس الحاجه ماشي شي حاجه صعيبه. كاستيون اللي من بعد 8 isoler la plot 2 يعني isoler الجوج هذا déterminer l'expression de la force de l'effort NI en fonction de mg n s. on va déterminer NI هو NI. باش نلقاو هذاك ال NI غادي نطبقو التيوريم د ريزولطونس ستاتيك، حيت هو حيت ديك NI داخل في لي ريزولطونس يعني هنا هو داخل هنا NI كاين هنا. دونك نيزوليو نطبقو عندنا هنا بوزونتور شحال هي MG بلوس نسميوها لا اسمها ار وحده اسمها ار اس والاخرى اسمها ار اي ياك تساوي زيرو. صافي هما ثلاثه لي فورس. بروجيكسيون غادي تعطينا ان اس بلوس ان اي كتساوي زيرو. بروجيكسيون تاع هادي المهم كنظن قلنا نسميو شي كتله شي سميه وحده اخرى ام 2 شوف عطاو شي سميه on donne voilà le pot pointure sont considérés de masse négligeable. on donne un maximal de ماشي داكشي ماس ماكسيمال
واش وقع لي شي سميه. المهم صافي حنا ام 2 هنا جي كلشي بروجيكت على y 0 ونجي ها هي سويفون h moins g y 0. alors on a un projet là je vais moins g voilà ها هي ns لا ne en fonction de l'autre. Il suffit d'écrire l'équation n est égale m de g moins ns. نكملو شنو سميتو dernière deux questions اللي بقاو لنا. c'est l'application du moment statique. moment statique هي اللي شويه صعيبه حيت خاصك لو بوين خاصك تحولهم كلهم من ميم بوين تبروجيكتي وداكشي كامل. المهم وعاد حتى باش تختار شنو تطبق خاصك تختار شنو تيزولي جسم تيزولي وتختار لو بوين وتختار على ايش تبروجيكتي. مي هنا اوزمون انا ديجا عطاونا شنو ايزوليو عطاونا البوين وعطاونا ديريكسيون ديال البروجيكت عليه يعني ما بقى لنا غير الدور ديال الحساب شي حاجه صعيبه. نمشيو نشوفو اوكي ها هو 12 فوالا طبق عليه ليكويدال وهذه ديال البيفو ليكويدال وهاد الموتور ديكتور نقيدو هادشي عندنا الاربعه ديال الفوق ديال لي مومون مطبقين الاربعه ديال الحاجات مطبقين عليه. اوكي من المومون ديال الموتور ديكتور موقع اسمه فران كنقسموه من بعد فران هو فران هو اصلا sur 12 plus le moment تاع ليكويدال يعني 8 sur 12 plus 7 sur 12 8 sur 12 plus 7 sur 12 plus le moment ديال بقات وحده 0 sur 12 هاد المجموع ديالهم كيساوي 0 هادشي كامل في لو بوين O2 فوالا صافي. دونك نحاولو نشوف كل تيرم شنو كيساوي. نبداو بالتيرم الاول. المهم حنا في الاخر غنبروجيكتو يعني نبدا كل واحد كل تيرم البروجيكسيون تاعو ام او 2 تاع الفران على 2 سويفون ايكال 0 بروجيكسيون سور ايكال 0 شحال تعطينا كنظن ديجا عطاونا ليكسبرسيون تاعها واحد اون فورس غريبه ها هي ونبروجيكتو غتبقى لنا موان سي اف دابا هذا ام او 2 تاع 0 sur 12 بروجيكتا سور ايكال 0 ايكال فين هي ايوا صافي هادي ديال الليزون كنظن قليل ديجا حسبناها الطورسو ديال الليزون تاعها نشوف ها هو 0 12 0 12 هو الاول هذا. دونك ديك المومون غتساوي بلا ما نكتبها كامله ال 0 12 سويفون اكس 0 بلس 0 سويفون زائد 0 بلس ان 0 12 سويفون زائد 0 با بروجيكسيون غادي تمشي هادي وهادي حتى هي تعطيك 0 الوغ في الاخر هاد البروجيكسيون غتبان 0 فوالا 0. شنو غيبقى لنا هاد الجوجات اللي بقاو الاخرين المهم هما بما انهم متشابهين نحاول نحسب غير وحده ونستنتج الاخرى كما درت في التمرين اللي قبل. انا ديال 7 ام او 2 تاع 7 sur 12 حنا نورمالمون عندنا كنا وقيلا ديجا حسبنا ديال هاد الليزون ديال الكويدال فوالا هي حنا عندنا في بوين ان 2 يعني خصنا نقلا البوين او 2
نمشي نقلها بوان او دو. باش كنقلوها هنا واحد التذكير ديال لي طورسور. عندك هنايا مثلا ار ياك، هنا المومون ريزولطونس مومون. عندك ديما القاعدة ديال بابا كتبقى مطبقة، يعني أن المومون بوان بي ديكال مومون بوان أ بلوس با، هي با فيكتوريال لا ريزولطونس ايزي. الوغ نحطوها سي هنايا شحال او دو، ها هي ام ا حنا خصنا نحطوها في ان دو. كانت عندنا هي اللي ديجا عندنا معطية، كون حسبنا في ان دو عقلت. فوالا هي في ان دو. اوكي بلوس با هي شحال او دو ان دو فيكتوريال لا ريزولطونس. غادي تكون بلا ما نكتبها كاملة نحطها على الريزولطونس 7/12. الوغ دابا غنبروجيكتي غنشوف بعدا اللي انا عارفهم. هادي عارف ليكسبرسيون تاعها، ماشي عارفة ولكن زعما ديجا حاسبها. ها هي فوالا، هي ملي غنبروجيكتها تبقى لي غير بي سور دو بي. بحال بعدا هذا هنا او بروجيكسيون او دو بروجيكسيون تيغ إيكال زيرو. هنا عطانا بي سور دو بي. هنا من 7 ل 12 كانت إيكال 7/12 بلوس او دو ان دو. شوف واش عطيناها لينا في لي دوني. او دو ان دو او دو ان دو او دو ان دو معطاهاشنا، تكون معطية في السؤال الأول. فوالا هي او دو ان دو فوالا هاي. باش نلقاوها خصنا نجمعو هاد الجوج. لا فوالا نطرحو وحدة من وحدة. خلا تبقى لينا شي حاجة سويفون إيكال زيرو. غالبا داكشي ما يبقاش لو طون، داكشي اش غادي تمشي نسمي هادي مثلا لامدا. ملي تكون سويفون إيكال زيرو غتكون واحد لامدا إيكال زيرو فيكتوريال الريزولطونس لو تو بروجيكتي سور إيكال زيرو. برودوي ميكس. البرودوي نقدر نزعزعهم ونرد إيكال زيرو لامدا فيكتوريال إيكال زيرو فيكتوريال ار. لا بروجيكسيون سور ار غادي تعطينا زيرو. الوغ هاد الفلير ما يمشي غيعطينا زيرو. غتبقى لنا غير بي سور دو بي إيكغيك 7/12 بلوس زيرو بلوس زيرو. لو ميم شوز بوغ لوخرى. هنا إيكغيك 7/12 ميم شوز بوغ لوخرى غادي تعطينا في الآخر بي سور دو بي هنا غتكون إيكغيك 8/12. ودابا معادلة الحصيلة الآخر فاش غنجمعو كلشي نعاودو نطلعو لهاديك باش نتفكرو. هاي كاين عندنا هاد لو تيرم يعطينا سي اف بلوس هاد لو تيرم قلنا يعطينا بي سور دو بي إيكغيك 8/12. لو تيرم قلنا يعطينا نفس الحاجة 7/12 وهداك يعطينا زيرو. دونك هاهما المجموع كيساوي زيرو. غنعاود نقلها واضحة تحت موان سي اف بلوس بي سور دو بي بي سور دو بي ا إيكغيك 12 7/12 بلوس بي سور دو بي إيكغيك 8/12. هادي هي معادلة الحصيلة تساوي زيرو. وشنو بغاو واش بقينا نزيدو شي حاجة من راسنا ولا صافي بارك علينا؟ Une expression de couple.
اوكي مازال خاصنا تبان لينا هاد ان اس، يعني خاصنا نمشيو نخدمو بلي ليكواسيون اللي لقيناهم قبل. بلا اول حاجه اف غتساوي بي سور دو بي الرسوم تاع جوج إيكال 7 12 بلس إيكال 8 12، وخصني كل وحده نمشي نعوضها. إيه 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 هاي لقيناها. لقينا كل وحده عندها علاقه بالان اس، كل وحده تساوي الان اس المهم ان اس، وخصني نعوض ماشي شي حاجه صعيبه تعوض. 1 بي سور دو بي ان اي بلس ان اس، عاد كنا لقينا واحد العلاقه بين ان اس و ان اي، وحنا شنو بغينا في الاخر يبقى لنا غير ان اس. نمشي نشوف ان اي و ان اس شحال العلاقه اللي لقيناها. سي ام دو مجموع ديالهم لا هاي صافي فوالا. هاي ان اي تساوي ام دو جي موان ان اس موان بي سور دو بي. بقينا مشات ان اس، نقدر نكون غلطنا في شي حساب. ام دو جي موان ان اس بلس ان اس، غالبا غتكون شي موان ولا شي حاجه مشات في الاخر طلع لنا بلس بلس وبقى لنا دو بي. كاين ماشي مشكل، الميثود هي اللي مهمه. فوالا بقى لا كاستيون ديال لابليكاسيون نيميريك قالك لو مانتونير دو فريناج ايتيل اسيغي. الوغ خصنا نحسبو هادشي، خصنا هاد الفريناج او ماكسيموم يكون ميكونش فايت الماكسيموم اللي حنا باغينو. بحال هكا هاد لي كاستيون تيكونو كنظن يعطيونا الفريناج ماكسيمال شحال خاص يكون. هو فوالا او ماكس خصو يكون هذا، ولا ماس وهي ان اس عطاوها لنا، ولا ماس ماكسيمال هي عطاوها لنا، يعني تشوفي نعوضو. و بي حتى هي غتكون عطاوها لنا، هي جي حتى هي عاطينها لنا. صافو كتعوض وتقول حكا ما حكا واش عطاني داكشي ماكسيمال. ها هي بي حتى هي كاع لي دوني عندنا، دونك غير سوفي دابليكي لابليكاسيون نيميريك ونبقاو. بقات هاد الكاستيون الاخرى شين دينيرجي ماشي شي كاستيون امبورطون، حيت كاستيون وحده من اصل شي 40 كاستيون، انت ما تضيعش وقتك معاها في شي حاجه ما قاريهاش، سورتو الا ما كنتيش قاري هاد الشين دينيرجي وما شناهي ما عرفتش اصلا واش كاين في البروغرام. المهم صافي فوالا هاي البارتي ستاتيك. سالينا واقيلا في شي نص ساعه ولا ثلث ساعه، ماشي شي حاجه صعيبه.